بعد تطبيق قانون الإيجار القديم، اعرف هتدفع إيجار كام وأماكن الوحدات البديلة للمستأجرين للإيجار القديم. من سنين كان في ناس كتير ساكنين في شقق بإيجار لا يتعدى ال5 جنيه، وده بسبب قانون الإيجار القديم اللي فضل شغال أكتر من 60 سنة. بس من كام يوم الدنيا اتغيرت. الرئيس صدق على قانون الإيجار القديم الجديد واللي هيبدأ يتنفذ رسمياً من أول أغسطس 2025. يعني خلاص العقود القديمة اللي كانت ماشية من أيام زمان هتنتهي خلال 7 سنين. وأول خطوة هتتعمل إن كل المستأجرين هيدفعوا إيجار موحد 250 جنيه، وده من شهر 9 لشهر 11 بس. بعد كده هيتم تحديد القيمة الفعلية حسب مكان الشقة، وده هيبدأ يتطبق من ديسمبر اللي جاي. بعدين الوحدات الإدارية والتجارية الحكومة قالت لازم يتم إخلاءها في مارس 2030، أما الشقق السكنية فالإخلاء هيكون سنة 2032، يعني بعد 7 سنين من دلوقتي. بس الحكومة قالت مش هنسيب حد، وتعهدت إنها توفر مساكن بديلة لكل مستأجري الإيجار القديم. البدايل دي هتكون على 3 أشكال إيجار مدعوم حسب الدخل: إيجار تمليكي يتسدد على 20 ل 30 سنة، أو شقق بنظام التمويل العقاري. كمان وزارة الإسكان بالفعل رصدت حوالي 240 ألف شقة في مدن زي العبور والسلام والمنصورة الجديدة، وشغالين على أكتر من 2200 فدان علشان يبنوا مساكن جديدة لو احتاجوا. فلو خايف إنك هتسيب الشقة ومش عارف هتروح فين، ما تقلقش، الحكومة في ظهرك.